معلومة غايبة عن ناس كتير قوي، أو بمعنى أصح مش واخدين بالهم منها. هل مصر كانت ولاية فاطمية ولا مقر الخلافة الفاطمية؟ الناس المهتمة بالتاريخ من غير ما تفكر هتقول لي مقر الخلافة الفاطمية طبعا ما كانتش ولاية. هقول له لا، بعد إذنك، قبل ما تبقى مقر الخلافة الفاطمية هي كانت ولاية فاطمية. إزاي بقى؟ المعز لدين الله الفاطمي لما أرسل جوهر الصقلي بجيش وقضى على الدولة الإخشيدية في مصر وقدر إن هو يستولى على مصر، بدأ يبني مدينة القاهرة من سنة 969 لحظة دخوله لحد 972، بيجهز مصر بحيث تبقى مقر بعد كده للخلافة الفاطمية. لكن طول ال3 سنين دول مصر عبارة عن ولاية فاطمية تابعة للخلافة الفاطمية، لحد ما جه المعز لدين الله الفاطمي في مصر واتخذ من القاهرة عاصمة ومن مصر مركز للخلافة الفاطمية كلها. نركز في التفاصيل. شكرا.